ما نجمتش نتخطى. انا راني ندور ندور ونرجع نتفرج، ما نجم. يمكن خاطر انا نحب ولاد وبنات بلادي، ولا خاطر انا عشت في غربه، ولا ما نعرفش شنو. est-ce que اللي نرى فيه انا ترى فيه الناس، ولا ما نعرفش. حتى وكان غلطت يا خويا، حتى وكان عامل حاجات، راهو ما يتقتلش بالطريقة الشنيعة هذيك. ما انت الطريقة اللي يتوفى بها، يقتلوها هكاك ويزيدوا الجثة متاعهم ما يبعثوهاش لدارهم، حاجة ياسر grave، حاجة ياسر كبيرة. معناتها اللي نحب نقوله للاولاد، راهو كي تحرقوا مش كل شيء، راهو كي تمشيو لبرا مش كل شيء. خويا، خذ دبلومك واخرج واضمن خدمتك واضمن فلوسك وبرا على روحك. اما باش تمشي تقعد هكا وكل مرة يجينا خبر متاع واحد فيكم وكل مرة تخليونا قلوبنا توجعنا عليكم، اقعد بحذا امك وبوك، اخدم، ما نعرفش انا، برا امشي بيع الساشيات، برا امشي وكون راجل في بلادك احسن. هذا هو الموضوع اللي انا حبيت نحكي فيه لليوم. حبيت راني ما نحبش نبكي في ستوريات وما نحبش الدراما.